هاي الجنطة الي، هاي الجنطة مالتي. انا لقيتها قبلك. وخروا لك، وخروا لك عن الجنطة احسن لك، لا والله ابتلي بيك. هسه احنا ليش نتعارك وصوتنا يعلى وتلتم علينا الناس وتسوي لنا مشكلة كبيرة؟ انا عندي خوش حل. اي بالله، شنو الحل؟ نتقاسم الفلوس اللي بيها بالنص بيني وبينك. هذا هو، متفقين. امشينا لبيتي خلينا نتقاسم. يلا تشوكي، اخذ نص الفلوس وانطيني النص الثاني. حبيبي، انا بالطريق فكرت اذا هسه قاسمنا الفلوس وبدينا نصرف بيهن راح يبين علينا بسرعة، واللي ما يدري راح يدري، وهذا صاحب الفلوس اكيد راح يبدي يسأل ويدور ويتحرك، واحنا منا شوية شوية راح تشوفنا العالم وتحس بينا، وراح اكيد راح يوصل له خبر ويروح يشتكي علينا، وتجي الشرطة ويكضونا ويذبونا بالسجن. والحل شنو؟ خليهن يمي بالبيت بالحفظ والصون منا لمدة شهر، حد ما تنسي السالفة، وشوية شوية نبدي نطلع بيهن وتجيني ونقعد ونتقاسم ونصرف براحتنا. لا حبيبي، اكو واحد يأمن البزون شحمة؟ انت تاكلني من هالفج لهالفج. ولك شنو انت ما تأمن بيه؟ مو عيب عليك؟ احنا اخوان واصدقاء وعشرة عمر، شنو الحكي هذا؟ لا لا عيني، بالفلوس ما عندي صاحب ولا صديق. اوف هاي السوالف شوقي، احنا قفاصة تريد تخفص علي. زين okay، عندي حل ثاني. بالله شنو حلك الثاني؟ وين أمن الفلوس يم زلمة يكون يعرفني ويعرفك، ويكون خوش آدمي، نخليهن يمه منا لمدة شهر، ونشرط عليه ما يسلمهن إلا إذا اثنيناتنا موجودين، حتى لا واحد يغدر بالثاني ويجي وحده ويلقفهن ويشرد. قابل انا، بس يم منو نخليهن؟ شو تقول ابو جواد؟ خوش رجال، صايم مصلي، والناس كلها تشهد له، وطيب ومعدل. زين ليش مو ابو قاسم؟ هم خوش زلمة يعرفنا. ولك انت غبي، ابو قاسم يعرفنا قفاصة وما راح يقبل. هه، على اساس ابو جواد ما يدري بينا، هي الدنيا كلها تدري بينا قفاصة 56. شبيك شوفي؟ ابو جواد فقير ما له شغله بحد، مو مثل هذا ابو قاسم. هم صحيح، يلا مشينا. حيا الله الشباب، أهلا وسهلا، تفضلوا، أمرك خدمة. حجي والله انا واخوي وصديقي حنش حصلنا لنا شغيله واستفادينا منها كم فلس، يعني فتره صار نشتغل وحصلنا لنا كم فلس، وعندنا شغله هم هسه نريد نطلع بيها، وخايفين بصراحه على هاي الفلوس، فقلنا ماكو احسن من عندك نخلي فليساتنا يمك امانه منا لمده شهر شهرين، نجي ان شاء الله ناخذهن. بس اكو شرط حجي. وشنو شرطك؟ ما تسلم الأمانة الواحد من عندنا إلا إذا جيناك أنا وشوك اثنيننا ونستلمها. وانت موافق شوقي؟ اي حجي موافق هاي. حجي شنو شو عجب ما رايح للزيارة؟ شو عجب؟ انا لا ادري بيك انت رجال ما تفوت زيارة، جماعتك كلهم راحوا امس ولمس، كل ساعة اشوف لي واحد من ربعك، شو عجب انت ما رايح؟ مو أنا قلت أروح بالأربعينية. يا معود حجي احنا ببختك، هو من ضامن عمره منا الباكر وانت تقول لي منا الاربعينية؟ توكل بالله عمي وروح، الدنيا ايش باقي بيها؟ ما تقول لي روح اشبع زيارة والله. إيه هو هم هيك، بعد باكر توكل على قولتك، هو منو ضامن عمره الباكر؟ جواد عمي الله يساعدك. حياك الله هلا عمي، مية هلا. اقول لك قبل كم يوم خليت جنطة هنا يم الوالد بيها كم فلس امانة، وهسه محتاج حبوبي. والله الوالد تجي هواي امانات، عندك فد علامة لأمانتك يعني على المود أعرفها؟ انا اقول لك شنو علامتها، الجنطة كلها خمسينات، والفلوس قيمتهن 31 مليون، والجنطة لونها احمر. تمام، هسه اجيب لك اياها. شنو صاحبك صاير احوال من اصحاب الملايين؟ شلون يعني صاير أحوال؟ امس جاني اخذ امانة كان مخليها يم الوالد، جنطة مليانة فلوس. شلون تطي هاي الجنطة والفلوس الشوكي؟ هاي أنا ويا بيهن. انطاني مواصفاتها مضبوطة، ليش ما انطيها له؟ يابا احنا خليناهن يم الوالد وقلنا له لا تسلمهن لأي واحد بينا إلا إذا اجيناك اثنين سوية، فأنت على أساس تنطيهن إلي؟ حناش هاي عود انت وابوي باكر يجي من الزيارة وسولف وياه. اي باكر اجي لوالدك واحكيها. ابو جواد الحمد لله على السلامة وزيارة مقبولة. هلا بحناش، الله يسلمك، ما نسيتك بالدعاء والزيارة. شو اسوي بالدعاء ابو جواد؟ انت عرفت شنو صار؟ شنو اللي صار؟ ابنك جواد منطي الفلوس تشوقي، وابشر تشوقي خذاهن وطفر، وانا هسه اريدهن منك، لان انا متفق وياك ما تسلم الامانه الواحد من عندنا الا اذا اجينا اثنين سويه، وشوكه اجى لوحده، انا ما اجيت وياه، فعلى يا اساس انتم تسلمون الامانه لتشوقي وحده؟ إيه صحيح كلامك، بس ابن جواد ما يدري بالشرط مالتكم، ولذلك سلمها لشوقي، وأنا هم ما قلت له، لأن أنتم قلتوا ناخذهن بعد شهر. ما توقعت جوكي يجي وياخذن بهالسرعة. ابو جواد عزيزي، هاي مو مشكلتي. انا بالنسبة الي اريد فلوسي من عندك، لان الفلوس خليناها امانة يمك. أما أمانتك يمي صار وتدلل، بس ما أقدر أنطيك إياها. ليش ما تقدر تعطيني اياها؟ لأن أنا بالنسبة إلي ما أقدر أسلمها إلك وحدك، وأجيب جوكي وتعال استلم أمانتك من عيوني. بس جوكي فلت بالفلوس، منين اجيبها هسه؟ أنا رجال أنفذ الشرط اللي أنت شرطت علي بنفسك. حبيبي، وأجيب جوكي وتعال وتستلم أمانتك من عيوني.